بسم الله الرحمن الرحيم. يقول الفيلسوف الفرنسي ديكارت: ليس المهم أن تمتلك عقلا جيدا، المهم أن تستخدمه جيدا. المؤكد لدي ولديكم أن الغالبية العظمى من الناس لديهم قدرات عقلية عالية بل ومذهلة جدا. دعوني في عجالة فقط أسلط الضوء على القدرات الدماغية الموجودة لديكم. دماغك يحتوي على 1000 مليار خلية دماغية. الخلايا الدماغية هذه إما أن تكون عصبية أو تكون خلايا مساعدة لها. كم عدد الخلايا العصبية الموجودة عندك؟ 86 مليار خلية عصبية، رقم مدهش. القشرة الدماغية لوحدها يوجد فيها 16 مليار خلية عصبية. أنا ما راح أتكلم عن 86 مليار خلية عصبية، هكلمك عن خلية عصبية فقط واحدة. الخلية العصبية الواحدة اللي أنت عندك منها 86 مليار. الخلية الواحدة هي أعقد من أعقد جهاز ذكي ابتكره البشر إلى هذا اليوم. فيها كم هائل من المركبات الكيميائية والكهربائية، وفيها نظام مجهري دقيق مذهل يساعدك في فك رموز المعلومات ومعالجتها. يعني كم عندك جهاز ذكي موجود في دماغك؟ يا راجل أنت تحاسب على جهازك هذا لا يسقط منك عشان لا تنكسر الشاشة. أنت يوجد هنا كم جهاز ذكي موجود في دماغك؟ الأمر مذهل جدا. ليس هذا فحسب، هذه الخلايا العصبية تتعانق، كل خلية عصبية تعانق الخلية العصبية الأخرى. هذا العناق العجيب يولد وصلات عصبية مذهلة جدا. يصفها تشارلز تشيرنتون، هذا الرائد الفسيولوجيا العصبية. ماذا يقول؟ اسمع بالله الكلام الجميل اللي يقوله. يقول وهو يصف هذا العناق بين الخلايا العصبية، يقول: كما لو أن مجرة درب التبانة دخلت في حفل فضائي راقص. هذا خلق الله، هذه عظمة رب العالمين، إبداع. هذا كله في دماغك. طيب إذا زادت التشابكات العصبية هذه إيش تستفيد أنت؟ تزيد درجة الذكاء، وإذا زادت درجة ذكائك زادت قدرتك على التعلم والتذكر والاسترجاع والتحليل والاستنتاج. طيب هذه القدرات الهائلة الموجودة عندك تخلينا نوصل إلى استنتاج واضح ولا يقبل أبدا النقاش، إنه كل المشاكل اللي تعانوا منها في الحفظ، في الذاكرة، في التعلم، في أي قدرات عقل، لا علاقة لها مطلقا بسعة المخ. ما لها علاقة بسعة المخ، لها علاقة بسوء إدارة هذه السعة. ولذلك أنا أطلب منك أنه تستخدم دماغك بفعالية. أنت عندك قدرات دماغية عالية، المطلوب منك إيش هو؟ أنك تستخدم هذه القدرات بفعالية. طيب السؤال كيف؟ أنا لا أزعم أبدا أني في 18 دقيقة حقول لك كل شيء، لكن سأسلط الضوء على نقاط في غاية الأهمية. أول نقطة: صلوا على النبي، زيدوا النبي صلاة. الدماغ ما يقدر يتعلم إلا لما يعرف المعنى والأهمية. لا يمكن أن تتعلم إلا ودماغك يعرف معنى ما يتعلم وأهمية ما يتعلم. الآن ممكن تأخذ طالب في قسم الرياضيات وتقول له: حبيبي تعال، هذه دالة وابغاك تكاملها لي من 2 إلى 5، تفضل كامل الدالة. يطلع لك التكامل صح، بس لما تسأله ما معنى التكامل لا يجيبك، تسأله ما أهمية التكامل لا يجيبك. الدماغ لا يعمل إذا كانت الفجوة هذه موجودة. إذا كان الفاقد هذا موجود دماغك ما يشتغل كويس. إيش السبب في الكلام هذا؟ هأعطيكم دليل لا يقبل النقاش أيضا.
أي طفل في الدنيا ينولد عالم. يعني أنتم كلكم لما ولدتوا بمواصفات إيش؟ مواصفات علماء من جد والله. كل واحد منكم ولد بمواصفات عالم. شوف الطفل إيش يسأل، يقول لك إيش هذا يا بابا؟ طب إيش هذا؟ طب ليش سويت كذا؟ أكثر سؤالين يسألها إيش هذا وليش هذا. ليش؟ هو في رحلة البحث عن المعنى والأهمية، من وهو نازل يبحث عن المعنى والأهمية. ولذلك أنت لا تحرم دماغك لما تقرأ أي شيء، اسأل نفسك ما معناه وما أهميته. هذه نقطة. 2، وانت تذاكر أو تتعلم استثر كلا فلقتي الدماغ. روجر سبيري حصل على جائزة نوبل لما اكتشف إيش؟ لما اكتشف أن الدماغ عبارة عن فلقتين، يمنى ويسرى. الفلقة اليسرى مسؤولة عن إيش؟ عن الكلمات والألفاظ والأعداد والأرقام والحسابات والتحليل والمنطق والتسلسل الخطي. أما الفلقة اليمنى فهي مسؤولة عن الإبداع والخيال والإدراك المكاني والصور الكلية والألوان والعواطف والمشاعر والإيقاعات. طيب أنا الآن أتعلم. كيف أتعلم واستثير كلا فلقتي الدماغ؟ لما أقرأ معلومات معينة أحولها إلى إيش؟ إلى صور. لما أقرأ نظرية أو تعميم معين أخليه مصحوب برسوم بيانية تسهل علي فهم هذه النظرية. لما تقع على نص أدبي، أبيات شعر مثلا، خلها مترافقة بإيش؟ بالإيقاع. أبعطيك مثال عشان أسليك شوية. لو أنت وقعت عينك على نص بنيتي عصفورة شادية تلعب في ظل الصبا لاهية، إذا تطلعت إلى وجهها رأيت أمي مرة ثانية. طيب خليني أستثير كلا فلقتي الدماغ عندك وأقول بنيتي عصفورة شادية تلعب في ظل الصبا لاهية، إذا تطلعت إلى وجهها رأيت أمي مرة ثانية، رأيت أمي مرة ثانية. الآن أنا أتعلم وأستثير كلا فلقتي الدماغ. في الحالة هذه دماغك إيش يسوي؟ يتعلم ويستمتع كمان. نقطة. 3، دماغك متفرد. كل دماغ موجود هنا متفرد، له رموز خاصة وله روابط إيش؟ خاصة. طيب حنا عندنا نفس الأجهزة الدماغية، لكن رغم كذا حنا مختلفين. طب ليش مختلفين؟ لأنه مدخلاتنا الحسية مختلفة. الشيء اللي أشوفه أنا غير الشيء اللي أنت تشوفه. أهل جدة هنا ماذا يشاهدون؟ يشاهدون البحر والواجهة البحرية. أهل الجنوب إيش يشوفوا؟ يشوفوا الجبال والأشجار وجداول الماء. أهل الوسطى وأهل الشمال إيش يشوفوا؟ يشوفوا الرمال والتكوينات الصخرية لذلك إذا اختلفت المدخلات الحسية حتختلف المعالجات، وبالتالي هذا اللي يخليني مختلف عنك. طيب علشان يتعلم دماغك بشكل فعال عليك أن تضفي طابعك الخاص على المعلومات التي تقرأها. يعني أي معلومة تقرأها اضفي عليها طابعك إيش؟ طابعك الخاص. طيب أنا بعطيك مثال بسيط لعن الله القرني كذا لما أضفى طابعه الخاص على إيش؟ على معلومة معينة. شوف أبعطيك تعريف. التعريف هذا إيش يقول؟ التعريف تعريف التفكير. التفكير إيش هو؟ سلسلة من النشاطات العقلية التي يقوم بها الدماغ. شوفوا بالله الصورة اللي هنا إيش موجود؟ موجود دماغ ومربوط بإيش؟ مربوط بسلسال. إيش يعني هذا؟ هذه شفرة، رابط، سلسلة من النشاطات العقلية التي يقوم بها من؟ الدماغ. طيب متى؟ عندما يتعرض لمجموعة من المثيرات. أنا شفرتها كيف؟ شايفين؟ ميم 1 ميم 2 ميم 3 ميم 4.
مثيرات. يتم استقبال هذه المثيرات عن طريق ماذا؟ عن طريق الحواس الخمسة. شوف الحواس الخمسة اللي موجودة، وبالتالي تتم المعالجة للوصول إلى حل مشكلة أو تحقيق هدف أو إصدار حكم أو اتخاذ قرار. أنا إيش سويت في التعريف؟ شفرته، أعطيته طابعي الخاص. أنا متأكد لو أعطي التعريف لأي واحد أو وحدة في القاعة هيعطيها شفرة إيش؟ مختلفة. ليش تعطيها شفرة مختلفة؟ لأن دماغك متفرد، ولذلك اضفي طابعك الخاص على المعلومات التي تقرأها. صلوا على النبي، زيدوا النبي صلاة. دع دماغك يحلق ويتخيل. شوف أنا بقول لك شيء، وخذ هذه النقطة وضعها دائما أمامك. حنا أدمغتنا ليش ما تعمل بفعالية؟ لأنه حنا قتلنا الروتين. نفس الأشياء التي نتعرض لها اليوم هي التي سنتعرض لها متى؟ غدا. أعطيك مثال، يومنا زي أمسنا. الواحد إيش يسوي؟ يروح يتمشى في نفس المكان، يروح من المكان يتعشى في نفس المطعم كل أسبوع. لما تعطيه القائمة يطلب من القائمة أكل معين، يجلس مع ناس معينين، يسمع نفس السوالف كل ليلة، نفس السوالف من نفس الأشخاص، ويقرأ في تخصص ويتمحور حول إيش؟ حول تخصصه. كيف يعمل دماغك إذا أنت كل يوم تعطيه مثيرات نفس المثيرات؟ ما يشتغل. ولذلك إذا تبغاه يعمل بفعالية اقرأ في تخصص مختلف، هذا واحد. اثنين، اجلس مع ناس من اهتمامات ماذا؟ مختلفة. سافر إلى أماكن مختلفة. طيب خليني أخلي دماغك يحلق شوية، ممكن؟ أنا طلبت منهم الكرسي هذا عشان أجلس عليه. أنا بحكي لكم قصة وأسمع دماغك مجموعة من المثيرات هو ما هو متعود يسمعها، عشان أخليه يحلق ويتخيل. خليكم معي بس. هذا محمد كان نايم بين والديه، وفي منتصف الليل ذهب إلى النافذة وفتحها، فوجد القمر مكتملا ومنظره رائع جدا على قمة الجبل. تسلل من البيت وخرج، وأخذ يصعد الجبل ويصعد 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 حتى بلغ قمة الجبل. أراد أن يلمس القمر، ولكنه وجد القمر قد ابتعد كثيرا، فصنع سلما طويلا باستخدام الفأس والأشجار. وضع السلم على قمة الجبل والطرف الآخر على إيه؟ على سطح القمر. ثم أخذ يصعد ويصعد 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 حتى بلغ سطح القمر، وعندما وصل هناك هبت رياح قوية فسقط السلم. وعرف محمد أنه سيقضي بقية حياته على سطح القمر، إلا أنه عندما واصل السير وجد مدينة ألعاب ضخمة ويحرسها رجال فضائيون. طلب منهم الدخول فأدخلوه مجانا بدون مقابل. أنتم دخلتم بمقابل، ما هو معقول تسمعوني بلاش. فدخل، والمفاجأة إيش كانت؟ إنه وجد جميع اللي موجودين في المدينة هم أصدقائه في القرية. فسألهم: كيف صعدتم إلى هنا؟ قالوا: ألا تعلم عندما يكتمل القمر تنزل المركبة الفضائية إلى قمة الجبل، ويصعد بنا آباءنا إلى قمة الجبل، نمتطي صهوة هذه المركبة ونذهب إلى القمر ونقضي ليلة رائعة ثم نعود بعدها. عاد معهم على متن هذه المركبة، نزل من الجبل، دخل البيت، ثم ذهب لينام بين والديه. الآن أنا بسألك سؤال بأمانة، كنت مستمتع ولا لا؟ في ناس قالوا لا، يبغوا يخربوها علي. يوجد الآن هذا الشيء الخيالي، الدماغ إيش؟ يحبه جدا، ولذلك أنت عود دماغك على الخروج دائما عن ماذا؟ عن المألوف. اسمع أشياء، شاهد أفلام خيال علمي علشان الدماغ يرى مثيرات جديدة وبالتالي معالجات عقلية جديدة. آخر نقطة سأختم فيها في دقيقتين فقط. الدماغ يحب التحدي. ما أقصد التحديات اللي مصحوبة بدرجة عالية من القلق، لا، تحديات مصحوبة بنسبة معينة من ماذا؟ من القلق. ولازم تحط في بالك، انتبه، أنا حأعطيك هدية لا تقدر بثمن، احفظها جيدا: المشكلة نعمة وليست نقمة.
طلاب الدراسات العليا الماجستير والدكتوراه لما يلاقي واحد منهم مشكلة يطير فرحا ويقول وجدتها وجدتها وجدتها. أنت لازم تتعامل مع المشكلات من اليوم وطالع إنها نعمة وليست نقمة. أي مشكلة تقابلك اعتبرها تحدي. أبسط شيء في الدنيا، أبسط شيء في الدنيا، شوف البراد هذا، البراد اللي قدامك اللي تشرب فيه هذا فيه مشكلتين، فيه مشكلة الثقل ومشكلة الحرارة. طيب لما أنت تعتبر المشكلة مشكلتك وتعمل عقلك فيها يستمتع عقلك بالتحدي فينتج مثل هذا. شوف بالله كيف عملنا حوامل وأذنين وتخلصنا من مشكلة الثقل ومشكلة ماذا؟ ومشكلة الحرارة. اعتبر أي مشكلة تحدي وأعمل دماغك فيها. تذكر ليس المهم أن تمتلك عقلا جيدا، المهم أن تستخدمه جيدا. يعني الله القرني كان سعيدا جدا بلقائكم، وسيكون الله يكرمك على راسي يا حبيبي، الله يسعدك، وسأكون والله أسعد عندما أراكم مرة أخرى. إلى ذلك الحين أترككم في حفظ الله ورعايته، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.